السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في cuisine مينا. اليوم وليت لكم فيديو جديد، عندي بزاف ما حطيتش فيديو. راني وليت لكم فيديو تاع جديد، راح نديرو مع بعض المتقبه معسله، ولا كاين اللي يقولها مبسس. راح تجي معسله حتى للقلب، هايلة وصفه انا دائما نعتمدها. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. هنايا عندي سميد يكون moyen، متوسط. انا استعملت هنا سميد سوسيمي، او راني حطيت لكم ال paquet تاعو قدام باش تشوفوه. واستعملت هنايا 3 كيلات تاع سميد هذا المتوسط. نتوما كيلو واش تحبوا، انا كيلت بال bol تاع الشوربة. تقدروا تستعملوا هذا السميد ال moyen. هنايا قلت لكم درت 3 كيلات، دوك نوري لكم ال bol اللي كيلت به. هاوليك ال bol اللي كيلت به. انا راني دايرة نص زبدة دايبه وكملتها، يعني حتى الكيله حتى الزيت، بالزيت plutôt، يعني نص كيله زبدة وكملوها بالزيت. تحبوا ديروا زبدة، تحبوا ديروا السمن. دوك هنايا قبل ما ندير ليدام راح ندير الملح باش ما تجيناش مسوسه. هنا لكل كيله تاع السميد راح نديرو مغرفه ماشي معمره تاع ملح، تقدروا تقولوا presque نص مغرفه هكذا. صافي حندير نخلطو دوكا باش تدخلي الملح في السميد هذاك، بعدها ندير ليدام. نسيي دوكا نخلط كامل السميد هدايا. لازم يشرب لي كامل هذاك ليدام، لازم نتاكد بلي كامل السميد شرب لي كامل هذاك، يعني ليدام اللي درتو، وكامل السميد تشمخ. نسيي نخلط غير بصبعتيا برك. هذه المرحلة الاولى هكذايا. ونسيي تانيك جوغ نفتح كامل هذوك الحبات تاع السميد اللي كانوا دايرين جوغ هكا كيما نقولوا des grumeaux هكا كيما درنا لهم ليدام. نسيي نفتحهم كامل بيدي. بعدها ندير الماء عمرت نص نفس المكيال، عمرت نص bol تاع مزهر وزدت عليه الماء. ونبقى ندير عليه بشوية. هنايا نفس المكيال كيلو به، اذا كيلتو بالكاس كملوا بالكاس، اذا كيلتو بطبسي ولا bol كملوا به باش تجيكم المقادير سوا سوا هكذايا. هاني دوكا جبت الماء والمزهر مخلط ونبقى ندير بشوية. هنا ما ديروش على الضربة، ديروا بشوية لانه كاين السميد اللي يشرب وكاين اللي لا. خلط غير بصبعتيه، هذا ما كان جو ما نعجنهاش، نسيي برك نطمها حتى تنطم معايا. كي نشوف نشد شوية عجينه في يدي، نسيي ندير لها une boule وتتشكل معايا هذيك العجينة، معناتها راهو خلاص الماء راهو كافي. وباش نتاكد اكثر نخليها تريح شوية واحد 10 دقائق ولا، ونشوف après اذا نزيد لها ولا لا. انا هنا خليت شوية من الماء، ما زيدتوش كامل. هكايا ونسيي نشكل العجينة تاعي حتى نشوفها تتجمع كامل. هنا بعد ما خليتها تريح راح نجي نشكلها معكم. هنا قسمت العجينة en deux باش تجيني برك ساهله ونكملها تمتم بلا ما نفتحها العجينة complet. من جهة راني سخنت الزيت، راني دايرتها تسخن على نار قليله،. ونبدا نبسط العجينة هكذا بلا ما تيتيليزيو الحلال، واسيوها غير بيديكم حتكون يعني سهله، parce que العجينة راهي هايلة وطريه طرية en même temps ما تتشتتش. وجدت هنا الطوابع تاعي، راح نستعمل طابع مدور وطابع تاع على شكل قلب. استعملوا اللي تحبوه، تقدروا حتى تستعملوا تقطعوها بالكاس عادي هكذايا. هنايا تحبوها رقيقه بسطوا مليح العجينه، تحبوها خشينه شوية خلوها يعني الارتفاع اللي راكم حابين يكون. انا ما نحبهاش خشينه بزاف وماشي رقيقه، متوسطه. يعني نسي نبسطها ونشكلها، نسقم برك العجينة الاطراف، ما تجينيش جهة طالعه وجهه هابطه، ونبدا نشكل في الحبات تاع المثقبه تاعي. العجينة بلا ما تزودوا الطابع هيداك، طبعوا برك ونحوا الطابع باش يجي الشكل تاعها شباب ما يتخسر لكمش. هكذا نكمل نطبعها. après نجيب الموس ونرفد العجينة تاعي يعني باش ما يتخسرش الشكل تاعها، ونرفدها facilement هكذا. نسي نحي الاطراف تاع العجينة. ونرفدها بالموس. هذه هي. هاي ليك الزيت انا مديها راهي سخنت، راح نبدا نقليها. انا استعملت طنجره صغيرة، نتوما استعملوا كسرونه ولا خير من تستعملوا حاجة كبيرة، ما تكونسوميش الزيت بزاف، و en même temps يعني تقدروا تقلوها facilement. راح نبدا نحط الحبات تاع المثقبه ونقلي. النار تكون متوسطه، ما تكونش ناقصه بزاف، ما تكونش عالية باش ما تحرقش، وداك المثقبه تاعنا طيب مليح. من جهة راني موجده هنا العسيله، انا نستعمل بشوية العسيله، كنفرغ بشوية من الباطا ونشوف بعدا كي خصني نزيد العسيله، ما نزيدو لها والو ني ما زهرني والو، وتكون باردة لانه المثقبه راهي سخونة. وهنا اذا حبيتوا يعني طيبوها وتخلوها تكوتي، ما تعسلوهاش، خلوها في porte-manger كي تكون واحد يعني تحبوا تقدموها ولا تشربوا بها قهوة. سخنوا شوية العسيله، ما تزيدوا لها والو، وعسلوها. هذه لازم تكون حاجة باردة وحاجه سخونة. هكذا نكمل نقلي وغير نحيها directement نحطها في العسيله تاعها. ممكن نديرها في العسيله نخليها شوية واحد، ما نحيهاش تمتم حتى تشرب مليح هذيك العسيله وتجينا هايلة هاد المثقبه. هكذا انا نحط directement في العسيله، نخليهم يتعسلوا شوية ونحيهم نخليهم يقطروا. دوك نكمل نقليهم كامل، نعسلهم ونتلاقاو في طبق التقديم. هاي لك المثقبه ولا المبسس واجدة معانا في طبق التقديم. شوفوا كيفاش تجي بزاف شابه، جات يعني القوام تاعها بزاف هايل، تجي طرية ومعسله. دوك نقسم لكم حبه وتشوفوها، تجي معسله حتى للقلب، هايلة، وصفه هايلة بزاف. وقلت لكم انا ما نبدلهاش، دائما ندير هذه الوصفة. ان شاء الله نتوما تاني كتجربوها وتعجبكم. اذا عجبكم la vidéo خلوا لي j'aime، commentaire، شجعوني باش نزيد نكمل معكم نحط les recettes. هذه هي، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، وسلام.